هذه هي اللقطة اللي دايرة ضجة كبيرة حاليا في مواقع التواصل الاجتماعي. فأثناء التتويج ديال باريس سان جيرمان بالدوري الفرنسي، هذا الثلاثي كيديروا صورة تاريخية بالعلم المغربي. ففهاد اللحظة هذه كتحس بلويس انريكي كيقول اشرف حكيمي: عندك راه انا اسباني وماشي مغربي، وعندك راه غيسحب لهم انا بعث لكم الماتش ديال المنتخب الوطني المغربي والاسباني في كاس العالم فاش ربحنا اسبانيا بضربات الترجيح. فصوره اللي زوينة بزاف اللي كتعكس التاريخ ديال المغرب، التاريخ ديال هاد ال drapeau اللي دار صوره زوينة براسو في العالم كامل. فباش انك تقنع ديمبيلي اللي الزوجة ديالو مغربية، لويس انريكي اللي déjà قصيناهم من كاس العالم، اشرف حكيمي دار خدمة كبيره. صوره زوينة بزاف اللي جابت اكبر عدد ديال التفاعل في الصفحة ديال باريس سان جيرمان في انستغرام، وكتعكس الصورة ديال المغرب في العالم. فباش انه تكون عندك هذه الصورة هذه اللي زوينة اللي كتفرح اي واحد مغربي واللي اي واحد في العالم يقدر يتصور مع هذا ال drapeau، الصراحة هادشي زوين بزاف. فتحيه لهذا البطل اشرف حكيمي اللي ديما في المناسبات ديالو كيكبر بلادو.